مصطفى الخصم راسو بمدينة ازرو، وراه رجل ديك الجهه، مشيت لها تصورت فيها، مشى لي التليفون، ما راحت لكم les فيديوهات اللي درت في مدينة ازرو. مصطفى الخصم صوب ديك الشتله، تبارك الله، صوبها قاد داك الجريدة مقاده مستيليه. هذيك هي العين ديال عين سلطان، تما فين قاده تبارك الله مصطفى الخصم قاده ديك المنطقة. دابا حنا عاد دخل عندنا السي الوالي ديال فاس مكناس، عاد كي قال دابا فاس عاد بدات تتقال، تجمعات فاس دابا عاد بدات كتجمع تبارك الله. مصطفى الخصم تبارك الله صوب ديك المدينة وغادي معاه تيقاد فيها. بعد شي وحدين تيهضروا عليه شي حاجة ما كايناش، كيبداو ينتقدوه ولا يبداو يسبوه. راه بزاف عليكم مصطفى الخصم راه ما عنده غرض في هادشي ديال الانتخابات ولا هادشي، هو جا للبلاد باش يقاد البلاد ديالكم. السبيطارات اللي ما كانوش في ازرو، مدينة ازرو راه قاد السبيطار، الاصلاحات راه وراكم les vidéos، كلشي دخلوا عنده القناة ديالو تشوفوا les vidéos كامل ديال السبيطار اللي قاد تبارك الله على مصطفى الخصم. انا كنت تما في مدينة ازرو ساكن تمايا، راه منتخب على مصطفى الخصم، والناس اللي ساكنين في مدينة ازرو ما تنساوش مصطفى الخصم، هذاك هو رئيس الجماعة ديالكم، ما تنساوش، وقفوا معاه، وقف معاكم، وقفوا مع مدينة ازرو. السلام عليكم، تحياتي لكم.